المجموعه ديال الامور اللي غتخلي الوصفات يشدوا. اما الا كنا غنديروا الوصفات في واحد الظروف اللي هي غير ملائمه، ممكن ان هذاك كما كيقولوا الوصفه الطبيعيه لا تسمن ولا تغني من عرفتي الجوع. اكثر حاجه كتعجزنا في هذه القضيه هو كيقول لك الا بغيتي شعر زوين وكلي مزيان وتبعي واحد النظام غذائي صعيب. لا هذه خصها تكون، عطيني شي منتوج صافي. وهذه خصها تكون، لان ولكن الامور غتكون بسيطه والامور غتكون عندنا في المتناول ديالنا. فغير حنا الطريقه ديال العمل ديال التعامل ديالنا مع الماكله هي اللي كتخلي انه مثلا الشعر يقدر يطيح. احنا غادي نتكلموا عليه ان شاء الله باذن الله، ونقدموا الاخوات المستمعات مجموعه ديال النصائح اللي ممكن تكون مفيده جدا للحياه اليوميه ديالهم، وخاصه ان النساء الهم والشغل الشاغل ديالهم هو الوجه والشعر، وهذوما ان شاء الله اللي غادي نخدموا عليهم في المستقبل. هذاك هو الطابع. هذاك هو الطابع. طيب في هذه الاثناء الا بغيتوا تطرحوا الاسئله ديالكم ما يمكن لكمش دابا عبر الهاتف، ولكن يمكن لكم عبر اس ام اس. بعثوا باس ام اس على 5566 ديال درهم تي تي سي، ومن بعد غادي ناخذوا ان شاء الله الاتصالات ديالكم. تفضلوا. فاولا قبل ما نتكلم على كيفاش نصبغ الشعر ديالي وكيفاش نعطيه واحد الملون طبيعي، كنقول واش داك الشعر ديالي مهيأ. الا كان مهيأ فاهلا وسهلا، والا ما كانش مهيأ فكما كيقولوا بلا ما نخوي الماء في الرمله. فاول شيء اللي خصني نعرف هو شنو هي الاسباب اللي كتخلي الشعر ديالي يطيح. والا كان كيطيح بطبيعه الحال حتى التعامل حتى يعني التجاوب مع الصبغه الطبيعيه كتكون ضعيفه. والا كان كيعاني من شي مرض التجاوب ديال الصبغه ديالي كتكون ضعيفه. والا كان كيعاني من فقر التجاوب ديال الصبغه ديالي كتكون ضعيفه. اذا قبل ما نفكر انني داك الشعر ديالي نعطيه شي لون ونعطيه شي حيويه، نعطيه امور اللي هي اساسيه. اولا الضغط النفسي كيلعب دور كبير في انه كيساهم في تساقط الشعر. الضغط الكبير شتي الا كانت المراه عندها نقص في العاطفه، المراه عندها نقص في الحنان، المراه عندها نقص فيما يتكلموا بالرومانسيه، كيكون عندها مشكل وممكن انه يكون لها سبب. كنا كيطيح لنا الشعر صح. غيبقى يطيح لهم الشعر. ثانيا مثلا عاوتاني عندها ضغط في العمل، هذاك الضغط ديال العمل غالبا ما كيكون سبب من الاسباب ديال تساقط الشعر. وبمجرد ما السيده دابا كاين حالات بمجرد ما عاودت لك قالت لك وديها شنو كاين نهار قالوا لنا بان عندها مشكل في الرومانسيه، قلت لها اختاري رومانسيه راسك، انت خلقي رومانسيه راسك، يا اما مع الوليدات ديالك، يا اما مع الخوت، يا اما مع الام. وهذا لما خلقوا رومانسيه راسهم كنقسم لك بالذي لا اله الا هو لقاو راسهم بانه الشعر ما بقاش كيطيحوا لهم. دونك في الوقيته اللي هي كتربط ديك السيده العلاقه ديالها بالزوج ديالها وما كيجيش يجلس معها، ما كيعطيهاش الحنان، ما كيعطيهاش شويه ديال الرومانسيه، كتلقاها مسكينه داخليا كتصيبها داك الاحباط، وداك الاحباط كيكون سبب في تساقط الشعر ديالها. ثانيا عدم التوازن في الهرمونات. كذلك في ديك لابيريود ديال خاصه المراه فاش كدوز من ديك المرحله ديال العاده الشهريه ديالها تتكون هناك لخبطه وفي هذاك لو مومون اللي كيكون فيها لخبطه ديال الهرمونات تما فين كيكون عندها تساقط الشعر. وها انت غتلاحظي ان في الايام ديال العاده الشهريه غالبا من العيالات كيبقاو يتشكاو من تساقط الشعر بواحد الشكل كبير. هذه مساله عاديه لان كيكون هناك لخبطه في الهرمونات. كذلك في الوقيته اللي كتكون حامله كتكون فيها لخبطه الهرمونات. كنقولوا للنساء في هذه المحطه هذه با دو بانيك، راه غير محطه وغادي تدوز. كذلك في الوقيته ديال الرضاعه با دو بانيك، راه غير محطه وغادي تدوز. المسائل الامور اللي كتكون هناك فيها لخبطه هرمونيه يعني غير خليها تدوز ديك المحطه وباذن الله الشعر غادي يرجع للمكان ديالو. تعاطي الحبوب منع الحمل، الا كان الانسان او المراه كتعاطى بواحد الشكل كبير جدا لهذا الامر هذا ممكن يكون سبب من اسباب ديال تساقط الشعر. العوامل الوراثيه، مثلا الوالده ديالي كان كيطيح لها الشعر، انا يقدر يطيح لي الشعر. الوالد ديالي كان كيطيح لي الشعر، انا يقدر يطيح لي الشعر. جداتي كان. اذا العوامل الوراثيه هي لها اصل في هذه المساله ديال تساقط الشعر. ضعف المناعه في الجسم ديال الانسان، كل ما كانت المناعه قليله كل ما تقدر تكون المساله فيها تساقط كبير ديال الشعر. فلهذا لما يبقى يكون هناك تساقط الشعر عند المراه تفكر في ان نشوف شنو هي الوسيله الاولى باش نرفع فيها المناعه ديالي، لان المناعه كل ما قلات كل ما ديك البصيلات كياكلوا العصا وكتولي هناك تساقط ديال الشعر.
الاصابه بالفطريات. كاين واحد المجموعه يا اما الفطريات يا اما تكون في الدم، الفطريات يا اما تكون كذلك في الصباع الرجلين، والفطريات ممكن تكون في الشعر. هادو كلهم خاصه الكانديدوز او لا كانديدا من البكتيريا، من الفطريات اللي كتكون سبب رقم واحد في تساقط الشعر. اضطرابات الغده الدرقيه، فاش كنتكلم على الغده الدرقيه بطبيعه الحال كنتكلم على اللخبطه في الهرمونات، واللخبطه في الهرمونات قلنا بان وسيله من الوسائل اللي كتعطيني مشكل ديال تساقط الشعر. نقص في العناصر الغذائيه، وهنا فين كنرجعوا لانه كل ما رتبت الوجبات الغذائيه ديالي نرتبها من ناحيه الزمان، ونرتبها من ناحيه ديال النوع ديال الوجبات اللي خصني ناكل. فمثلا لما كنجي وكنسبق اللحم هو الاول، كون على اليقين بان غادي يطيح لي الشعر. ولكن الا بديت بالفاكهه وتبعت لها شلاضه وعاد كليت شي حاجه سخونه اللي هي مثلا اللحم وما جاوره، انا داك شوف واش الشعر غادي يطيح ليا ولا ما غيطيح لي. دونك غير عندنا مساله كما كيقولوا ديال التربيه، تربينا على اساس اننا نحطوا الطاجين عاد نجيبوا الديسير. خصنا نبدلوا هذه الطريقه هذه، نبداو بالفاكهه هي الاولى وندوزوا للشلاضه عاد ندوزوا للطاجين. وإلا مشينا بهذه الطريقه هذه غنكونوا عطينا العناصر الغذائيه الاساسيه للجسم ديالي، وعوض ما يتصاوبوا ليا لي زاسيد اورغانيك اللي كيكونوا سبب في تهريس العمل ديال في يعني اعطاء حموضه للدوره الدمويه، واعطاء سميتو اون اسيديتي اللي تقدر تكون سبب في تدمير البصيله ديال الشعر، كنعطيها المواد اللي كتعطيني واحد لا تونيسيتي، وكتعطيني واحد لا بازيسيتي اللي كتخلي الشعر ديالي كيتقوى بواحد الشكل عجيب جدا. لا فيتامين دي اساسيه سميتو الا بغينا نوقفوا تساقط الشعر. لا فيتامين ا اساسيه الا بغينا نوقفوا تساقط الشعر. الحديد اساسي الا بغيت نوقف تساقط الشعر. كذلك البروتينات اساسيه الا بغيت نوقف. لا فيتامين دي راه موجوده عندك في زيت السمك، موجوده عندك في زيت الزيتون، موجوده عندك في جميع انواع الزيوت النباتيه. بمجرد ما كتدخل لي الزيوت النباتيه سبحان الله، الله عطانا واحد الانزيمات، الزيوت النباتيه ذاك الكوليسترول اللي كاين فيها يتحول الى فيتامين دي. اذا خص غير ذاك العامل النفسي يكون مضبوط عند المراه، وبالتالي كتكون عندها الامكانيه ديال تحويل الكوليسترول اللي كاين الى فيتامين دي. والفيتامين ا كذلك موجود في الخز وموجود في مجموعه ديال الفواكه. اما الحديد والبروتينات راه موجودين في مجموعه الفواكه ذات اللون الاحمر غنيه. صافي دابا غتعطينا الصبغات ان شاء الله بعد ما غادي نسمعوا. اهلا وسهلا. بالنسبه للوصفه الوصفه القديمه اللي تكلمنا عليها يعني في الاسبوع الماضي، تكلمنا على اللون اللي طلبته الاخت ديالنا، طلبات اللون ديال الاكاجو. اللون ديال الاكاجو كنا كناخذوا 30 غرام ديال الحنه، وكنزيدوا عليها ان ساشي ديال الشوكولا، وكنزيدوا عليها 2 غرام ديال العكار الفاسي. هادو 3 الحوايج. ومن بعد كنصاوب الماء اللي كيكون فيه 4 غرام ديال قشور الرمان، وكنزيدوا عليه شويه ديال السواك، وكنجيبوا عليه نزيدوا عليه حبه ديال القرنفل، وكنزيدوا عليه ان ساشي ديال ليبتون. هادو هاد الماء الشاي اسود. الشاي الاسود. الشاي الاسود. واسمحي لي لسان ماشي مشكل. لا كنشدوه وكنديروا ليه هذا كنغليوه حتى يعطينا ذاك اللون اللي غادي الاكاجو. وعاد من بعد كنشدوا هذا الماء هذا وكنزيدوه نضيفوه على داك 30 غرام ديال الحنه وساشي ديال الشوكولا، المكونات الاولى، وكنخلطوه نخليه واحد نص ساعه يتخمر. ثم بعد ذلك كنحطوه على الراس ديالي مده ديال تقريبا واحد 3 سوايع، ويوميا يوميا حتى كياخذ داك اللون ديال الاكاجو. نفسه هو نيت نديرو الغدلي ولا نعاود نصوبو؟ نفسه كنعاودو لان الصبغه الطبيعيه كتطلب وقت، ماشي بديك الصبغه بحال الصبغه الكيميائيه في ساعه كتبان. تقريبا شحال خاص؟ هذه غالبا في الاسبوع الاول كتبان، حقاش واحد يعني حالات اللي جربوها في الاسبوع الاول بدات كتبان لهم ذاك اللون اللي فاش كيتلاقى مع الشمس كيعطي واحد ليكلا اكسترا اوردينير، ان اكلا بلوس ديك لا كولور اللي بغيتي. طيب هذا اللون اكاجو كاين نيت بالنسبه للون اكاجو، كاين عاوتاني كنديروا 150 غرام ديال الحنه، وكنزيدوا عليها 15 غرام ديال العكار الفاسي، و5 ديال لي ساشي ديال الشوكولا،
وداك يعني داك الماء العادي اللي كيتباع، الشوكولا العاديه، وداك داك الماء اللي تكلمنا عليه قبل قليل عاوتاني كنوجدوه بنفس الطريقه. هذه الى لاحظتي زدنا فيها سميتو الكم ديال العكار الفاسي، لان كل ما زدتيه كل ما كيزيد يعطيك داك ليكلا وداك سميتو اللون ديال الاكاجو. عاود ما نديرو حنا سيمانه كامله غنزيدوا العكار الفاسي من الاول حنا هذه النصيحه اللي غنعطي الاخوات المستمعات ولا الاخوان المستمعين اللي وربما اللي ما بغاش الاكاجو بزاف يدير الطريقه الاولى، يبقى يلعب سميتو بلا دوز ديال العكار الفاسي. وبغينا اللون بني مارون، اللون المارون. القهوه لا كناخذ 90 غرام ديال الحنه، 90 غرام حنه، وكناخذ 30 غرام ديال الكاكاو بودر، 30 غرام بودره الكاكاو كيكه ايوا، و30 غرام ديال القهوه سريعه الذوبان. والمطبوخ ديال الشاي الاسود. القهوه سريعه الذوبان ما عندهاش تاثير استاذ على لا بالعكس يستعملها كصبغه؟ لا بالعكس، هي مشكله بعد ان شاء الله غادي مشكله الا شربنا. لا حتى القهوه الا شربتها خصني نشرب كاس واحد في النهار. ولكن سريعه الذوبان، ما عرفتش واش صحيه ولا ماشي صحيه. في سميتو في الشرب ديالها اللي زعما من الاحسن يتفاداها الانسان. وكل ما خديتي ديروها في الشعر الماء ممتاز، لان هذيك الحبه الطبيعيه من بعد ان شاء الله غادي نتكلموا على حلقه القهوه وغتشوف الفوائد اللي كاينه فيها. اذا 30 غرام قهوه سريعه الذوبان زيد، و30 غرام ديال الكاكاو بودر، و30 غرام ديال القهوه سريعه الذوبان، والشاي الاسود باش ما ننساوش عاوتاني الشاي الاسود. ساشي وحده ساشي وحده. ايوا. ثم بعد ذلك كان هذا الخليط كنخليوه نخلطوه مزيان، وكان نحطو على الراس ديالي ومده ديال 3 سوايع. ولكن باش غادي نخلطو بالماء الماء العادي. الماء العادي نخلط بالماء عادي، دافي بارد، خصو يكون دافي. وغالبا كنخليه واحد نص ساعه باش كيخمر، نخليه نص ساعه باش كيخمر ونديرو. وهذه كتعطيني ذاك اللون القهوي. وكنعاودوا واحد المجموعه ديال الايام، واحد يعني ايام متعدده، نوصل للنتيجه. وغالبا الا كان الشعر الجاف كنزيد عليه الزيت البلديه باش نخلي له. الا كان الشعر عندي جاف، الا ما كانش جاف كندير غير داك الوصفه كلهم نزيد عليهم زيت بلديه، كنزيد عليهم شويه ديال الزيت البلديه باش بالنسبه للناس اللي عندهم الشعر الجاف. كان جاف واخا غنمشيو نشوفوا كيفاش غنحيدوا كذلك الشيب، كيفاش ندرقوه بشي لون، ونشوفوا كذلك اللون الاسود. نعم. غتلقاها من طبيعه الحال كيف ما قلنا، يمكن لها ترجع لك دكتور. الشيب شنو هي الوصفه اللي واش هاد الوصفات اللي ذكرنا ما يغطيوش؟ لا، في الوقيته اللي كنقول الشيب شيء هو ان واحد الماده عندنا سميتها لا ميلانين بدات كتنقص. فإلا نقصت التحيدات كاع نهائيا. سبب النقصان؟ لاج واحد كاين في سن صغيره، كاين في سن صغيره. هو دابا بحال داك كما كنقولها دائما بحال داك لوفوسيت، دوك البويضات اللي كيتعطاو للمراه. هذوك البويضات غير كيساليو كتدخل المراه لا مينوبوز. لا ميم شوز، هاد لا دوز ديال لا ميلانين معطيه عند الرجال والعيالات بواحد لا دوز، كيبقى ايبويزي فيها. كاين اللي كتسالي له في 20 عام، كاين اللي كتسالي له في 25 عام، كاين اللي كتسالي له حتى 80 عام. فهمتي؟ اذا بحال نهار كيخوى لي سميتو داك لو فير ديالي كان كيتحيد، كنولي انني. طيب كيفاش كاس السنفد يعني هي؟ بالاستعمار يوميا كتستعمل باش تلوني داك الشعر ديالك وتلوني الحجبان ديالك، خصك لا ميلانين يوميا. يعني دكتور يعني تنشوفوا دابا شباب، يعني نعم. شباب باقيين صغار وفيه سالات له هذاك الريزيرف ديال لا ميلانين سالات. دونك مابقاش. علاش يعني تمثيلك قبل الوقت يعني وراثيا والدي عطاوها لي بحال هكا. وراثيا ممكن يكون وراثيا. ممكن يكون وراثي هذاك الشيء. طيب باش ممكن هو في الوقيته اللي كتكون سالات كتولي ممكن بهذه العمليه بهذه الطريقه اللي غنعطيو ديال التخبيه ديال الشيب، عوض ما تعطيني هذا، عوض ما تعطيني اللون الاسود غتعطيني اللون بني. دونك ما كيبقاش عندي ذاك الابيض، كيبقى دائما اللون بني. والا كانت باقي
مثلا غير كاين هناك كسل في اخراج ذاك الميلانين، كيخرج لي تخرج لي لا ميلانين وكيولي عندي الشعر كيبقى كحل. فهمتي؟ اذا هنا تبين لينا واش ان هذيك لا ريزيرف ديال لا ميلان تحيدت نهائيا أو باقي ولا شوية. باقي شويه. طيب. شنو كناخذوا؟ كاين هناك مجموعه ديال الوصفات اللي ممكن نعطيوها في هذا الباب هذا. كاين مثلا كناخذوا الجذور ديال السكينجبير المجففه. وهذا شمن اللون تيعطي؟ لا هذا غير كنغطيو به كما قلت لك الشيب، كنغطيو به الشيب. ولكن تنديروها الشعر كامل. كنديروا لا غير الشعر كامل بيان الشعر كامل. الشعر كامل ومن موراها نديروا الصباغه اللي بغينا ولا شنو؟ وعادي الا بغيتي ديك الساعه ديري الصباغه اللي بغيتي. صباغه ديرها ماشي مشكل. دابا هذه خاصه وصفه خاصه بالشيب. كتغطي الشيب وعاد ديك الساعه اختاري اللون اللي بغيتي سميتو الشعر ديالك. شنو كنديروا لاله؟ كناخذوا السكينجبير معلقه صغيره وكنطبخوها. معلقه صغيره ديال السكينجبير اليابس. على فكره هاد الوصفات غتلقاوها ان شاء الله على صفحتنا على الفيسبوك اسره سور شدا فام اللي هي لاباج اوفيسيال. معلقه صغيره سكينجبير كنطبخوها شحال د الماء؟ في كاس ديال الماء سخون. كاس عنبه. كاس عنبه ولا كاس ديال المهم الكاس اللي تشرب فيه داك المعلقه الصغيره كنصفيها كنشرب هذه كتعطيني تغذيه للذات ديالي وكتعطيني تغذيه للبصله ديال الشعر ديالي اللي كتخلي لا ميلانين انها تاكسيتا وتخرج. عرفتيني كنت نتسناك تعطيني شي وصفه غنديرها للشعر. لا هذه خصنا نشربوها. هذه غتشربيها. وكاين عاوتاني سميتو كاين السكينجبير اللي كيكون داك الخضر كنطحنوا هادو باراليمون بجوج كيديروا اون ميم طون. كناخذ السكينجبير اليابس كنطبخو وكنشرب الماء ديالو دونك كيغذي لي الذات ديالي وكيغذي لي البصيله ديال الشعر وكيعطيها يعطيها القوه باش انها تخرج ديك الميلانين اللي تكلمنا عليها. ثم بعد ذلك كناخذ سميتو السكينجبير الخضر داك الجذور ديال السكينجبير الخضراء وكنطحنها وكنصوبها بحال واحد المعجون وكنديرها لبخه على الشعر ديالي. هذه حتى هي ماش نخلطها بوحدها نيشان كندير بحال شي لبخه وكنحطها على الشعر ديالي. اليوم على يوم كيمشي داك اللون ديال الشيب يوميا حتى كيطير داك اللون ديال الشيب. هذه المساله الاولى. المساله الثانيه كناخذ 15 غرام ديال السالميه مطحونه وكناخذ 15 غرام ديال الريحان مطحون وكناخذ 15 غرام ديال ازير مطحون. وكنغليو الجميع تقريبا في طرونس ديال الماء وكنغسل الشعر ديالي نغسلو بالشامبوان وندير له نشفو ومن بعد ذلك كنشد هذاك الماء اللي كان عندي قبل قليل كنديرو في واحد البخاخ وكنضرب فيه الاماكن اللي فيها الشعر اللي فيها الشيب اولا كنضرب الراس ديالي كامل. وهذيك يوم بعد يوم غتلقى ان شاء الله بان الشيب بدا كيتغطى شيئا فشيئا. هادو وصفات سبحان الله لقيناهم ومن بعد سميتو لما داروا الاخوان التجربه عليهم عطات نتائج. مجموعه ديال الامور اللي غتخلي الوصفات يشدوا. اما الا كنا غنديروا الوصفات في واحد الظروف اللي هي غير ملائمه ممكن ان هذاك كما كيقولوا الوصفات الطبيعيه لا تسمن ولا تغني من الجوع. اكثر حاجه كتعجزنا في هذه القضيه هو كيقول لك الا بغيتي شعر زوين وكولي مزيان وتبعي واحد النظام غذائي صعيب. لا هذه خصها تكون عطيني شي منتوج صافي. وهذه خصها تكون لان ولكن الامور غتكون بسيطه والامور غتكون عندنا في المتناول ديالنا. فغير حنا الطريقه ديال العمل ديال التعامل ديالنا مع الماكله هي اللي كتخلي انه مثلا الشعر يقدر يطيح. احنا غادي نتكلموا عليه ان شاء الله باذن الله ونقدموا الاخوات المستمعات مجموعه ديال النصائح اللي ممكن تكون مفيده جدا للحياه اليوميه ديالهم. وخاصه ان النساء الهم والشغل الشاغل ديالهم هو الوجه والشعر. وهذو ما ان شاء الله اللي غادي نخدموا عليهم في المستقبل. هذاك هو الطابع. هذاك هو الطابع. طيب في هذه الاثناء الا بغيتوا تطرحوا الاسئله ديالكم ما يمكن لكمش دابا عبر الهاتف ولكن يمكن لكم عبر اس ام اس. بعثوا باس ام اس على 5566 ديال درهم تي تي سي ومن بعد غادي ناخذوا ان شاء الله الاتصالات ديالكم. تفضلوا.
اولا قبل ما نتكلم على كيفاش نصبغ الشعر ديالي وكيفاش نعطيه واحد الملون طبيعي، كنقول واش داك الشعر ديالي مهيأ. الا كان مهيأ فاهلا وسهلا، والا ما كانش مهيأ فكما كيقولوا بلا ما نخوي الماء في الرمله. فاول شيء اللي خصني نعرف هو شنو هي الاسباب اللي كتخلي الشعر ديالي يطيح. والا كان كيطيح بطبيعه الحال حتى التعامل، حتى يعني التجاوب مع الصبغه الطبيعيه كتكون ضعيفه. والا كان كيعاني من شي مرض، التجاوب ديال الصبغه ديالي كتكون ضعيفه. والا كان كيعاني من فقر، التجاوب ديال الصبغه ديالي كتكون ضعيفه. اذا قبل ما نفكر انني داك الشعر ديالي نعطيه شي لون، نعطيه شي حيويه، نعطيه امور اللي هي اساسيه. اولا الضغط النفسي كيلعب دور كبير في انه كيساهم في تساقط الشعر. الضغط الكبير شتي الا كانت المراه عندها نقص في العاطفه، المراه عندها نقص في الحنان، المراه عندها نقص فيما يتكلموا بالرومانسيه، كيكون عندها مشكل وممكن انه يكون لها سبب. كنا كيطيح لنا الشعر صح غيبقى يطيح لهم الشعر. ثانيا مثلا عاوتاني عندها ضغط في العمل، هذاك الضغط ديال العمل غالبا ما كيكون سبب من الاسباب ديال تساقط الشعر. وبمجرد ما السيده دابا كاين حالات بمجرد ما عاودت لك قالت لك وديها شنو كاين نهار قالوا لنا بان عندها مشكل في الرومانسيه، قلت لها اختاري رومانسيه راسك، انت خلقي رومانسيه راسك، يا اما مع الوليدات ديالك، يا اما مع الخوت، يا اما مع الام. وفي هذا لما خلقوا رومانسيه راسهم كنقسم لك بالذي لا اله الا هو لقاو راسهم بانه الشعر ما بقاش كيطيحوا لهم. دونك في الوقيته اللي هي كتربط ديك السيده العلاقه ديالها بالزوج ديالها وما كيجيش يجلس معها، ما كيعطيهاش الحنان، ما كيعطيهاش شويه ديال الرومانسيه، كتلقاها مسكينه داخليا كتصيبها داك الاحباط، وداك الاحباط كيكون سبب في تساقط الشعر ديالها. ثانيا عدم التوازن في الهرمونات، كذلك في ديك لابيريود ديال خاصه المراه فاش كدوز من ديك المرحله ديال العاده الشهريه ديالها تتكون هناك لخبطه وفي هذاك لو مومون اللي كيكون فيها لخبطه ديال الهرمونات تما فين كيكون عندها تساقط الشعر. وها انت غتلاحظي ان في الايام ديال العاده الشهريه غالبا من العيالات كيبقاو يتشكاو من تساقط الشعر بواحد الشكل كبير. هذه مساله عاديه لان كيكون هناك لخبطه في الهرمونات. كذلك في الوقيته اللي كتكون حامله كتكون فيها لخبطات الهرمونات. كنقولوا للنساء في هذه المحطه هذه با دو بانيك، راه غير محطه وغادي تدوز. كذلك في الوقيته ديال الرضاعه با دو بانيك، راه غير محطه وغادي تدوز. المسائل الامور اللي كتكون هناك فيها لخبطه هرمونيه يعني غير خليها تدوز ديك المحطه وباذن الله الشعر غادي يرجع للمكان ديالو. تعاطي الحبوب منع الحمل، الا كان الانسان او المراه كتعاطى بواحد الشكل كبير جدا لهذا الامر هذا ممكن يكون سبب من اسباب ديال تساقط الشعر. العوامل الوراثيه، مثلا الوالده ديالي كان كيطيح لها الشعر، انا يقدر يطيح لي الشعر. الوالد ديالي كان كيطيح لي الشعر، انا يقدر يطيح لي الشعر. جداتي كان. اذا العوامل الوراثيه هي لها اصل في هذه المساله ديال تساقط الشعر. ضعف المناعه في الجسم ديال الانسان، كل ما كانت المناعه قليله كل ما تقدر تكون المساله فيها تساقط كبير ديال الشعر. فلهذا لما يبقى يكون هناك تساقط الشعر عند المراه تفكر في ان نشوف شنو هي الوسيله الاولى باش نرفع فيها المناعه ديالي، لان المناعه كل ما قلات كل ما ديك البصيلات كياكلوا العصا وكتولي هناك تساقط ديال الشعر. الاصابه بالفطريات، كاين واحد المجموعه يا اما الفطريات يا اما تكون في الدم، الفطريات يا اما تكون كذلك في الصباع الرجلين، والفطريات ممكن تكون في الشعر. هادو كلهم خاصه الكونديدوز او لا كونديدا من البكتيريا من الفطريات اللي كتكون سبب رقم واحد في تساقط الشعر. اضطرابات الغده الدرقيه، فاش كنتكلم على الغده الدرقيه بطبيعه الحال كنتكلم على اللخبطه في الهرمونات، واللخبطه في الهرمونات قلنا بان وسيله من الوسائل اللي كتعطيني مشكل ديال تساقط الشعر. نقص في العناصر الغذائيه، وهنا فين كنرجعوا لانه كل ما رتبت الوجبات الغذائيه ديالي نرتبها من ناحيه الزمن، ونرتبها من ناحيه ديال النوع ديال الوجبات اللي خصني ناكل. فمثلا لما كنجي وكنسبق اللحم هو الاول كون على اليقين بان غادي يطيح لي الشعر.
ولكن الا بديت بالفاكهه وتبعت لها شلاضه وعاد كليت شي حاجه سخونه اللي هي مثلا اللحم وما جاوره، انا داك شوف واش الشعر غادي يطيح ليا ولا ما غيطيح لي. دونك غير عندنا مساله كما كيقولوا ديال التربيه، تربينا على اساس اننا نحطوا الطاجين عاد نجيبوا الديسير. خصنا نبدلوا هذه الطريقه هذه، نبداو بالفاكهه هي الاولى وندوزوا للشلاضه عاد ندوزوا للطاجين. وإلا مشينا بهذه الطريقه هذه غنكونوا عطينا العناصر الغذائيه الاساسيه للجسم ديالي، وعوض ما يتصاوبوا ليا لي زاسيد اورغانيك اللي كيكونوا سبب في تهريس العمل ديال في يعني اعطاء حموضه للدوره الدمويه واعطاء سميتو اون اسيديتي اللي تقدر تكون سبب في تدمير البصيله ديال الشعر، كنعطيها المواد اللي كتعطيني واحد لا تونيسيتي وكتعطيني واحد لا بازيسيتي اللي كتخلي الشعر ديالي كيتقوى بواحد الشكل عجيب جدا. لا فيتامين دي اساسيه سميتو الا بغينا نوقفوا تساقط الشعر، لا فيتامين ا اساسيه الا بغينا نوقفوا تساقط الشعر، الحديد اساسي الا بغيت نوقف تساقط الشعر، كذلك البروتينات اساسيه الا بغيت نوقف. لا فيتامين دي راه موجوده عندك في زيت السمك، موجوده عندك في زيت الزيتون، موجوده عندك في جميع انواع الزيوت النباتيه. بمجرد ما كتدخل لي الزيوت النباتيه سبحان الله، الله عطانا واحد الانزيمات، الزيوت النباتيه ذاك الكوليسترول اللي كاين فيها يتحول الى فيتامين دي. اذا خص غير ذاك العامل النفسي يكون مضبوط عند المراه، وبالتالي كتكون عندها الامكانيه ديال تحويل الكوليسترول اللي كاين الى فيتامين دي. والفيتامين ا كذلك موجود في الخز وموجود في مجموعه ديال الفواكه. اما الحديد والبروتينات راه موجودين في مجموعه الفواكه ذات اللون الاحمر غنيه. صافي دابا غتعطينا الصبغات ان شاء الله بعد ما غادي نسمعوا. اهلا وسهلا. بالنسبه للوصفه الوصفه القديمه اللي تكلمنا عليها يعني في الاسبوع الماضي، تكلمنا على اللون اللي طلبته الاخت ديالنا، طلبات اللون ديال الاكاجو. اللون ديال الاكاجو كنا كناخذوا 30 غرام ديال الحنه، وكنزيدوا عليها ان ساشي ديال الشوكولا، وكنزيدوا عليها 2 غرام ديال العكار الفاسي. هادو 3 د الحوايج، ومن بعد كنصاوب الماء اللي كيكون فيه 4 غرام ديال قشور الرمان، وكنزيدوا عليه شويه ديال السواك، وكنجيبوا عليه نزيدوا عليه حبه ديال القرنفل، وكنزيدوا عليه ان ساشي ديال ليبتون. هادو هاد الماء الشاي اسود. الشاي الاسود. الشاي الاسود. واسمحي لي لسان ماشي مشكل. لا كنشدوه وكنديروا ليه هذا كنغليوه حتى يعطينا ذاك اللون اللي غادي للاكاجو، وعاد من بعد كنشدوا هذا الماء هذا وكنزيدوه نضيفوه على ديك 30 غرام ديال الحنه وساشي ديال الشوكولا، المكونات الاولى، وكنخلطوه نخليه واحد نص ساعه يتخمر، ثم بعد ذلك كنحطوه على الراس ديالي مده ديال تقريبا واحد 3 سوايع، ويوميا حتى كياخذ داك اللون ديال الاكاجو. نفسه هو نيت نديرو الغدلي ولا نعاود نصاوبو؟